السلام عليكم. بدون لمس العجين وفي 10 دقائق فقط كيش بالخضر وقطع الدجاج من أروع ما يكون، جديد وسهل وسريع التحضير. إذا كنت أول مرة تشوف القناة فمرحبا بك، اشترك ليصلك كل ما هو جديد. المنظر أكثر من رائع والمذاق أكيد أروع. تابعوني باش تشوفوا المقادير وباقي مراحل التحضير. بسم الله. عندي فلفل ألوان، جزر مبشور 2، يعني 2 حبات، بصلة واحدة مكعبات، صدر الدجاج، فلفل عفوا زيتون أخضر مقطع مكعبات صغيرة. في مقلاة كنوضع زيت عندي خليط بين زيت الزيتون وزيت المائدة، زيت عباد الشمس عفوا. كنوضع البصل حتى ياخد هاد اللون الذهبي. كنضيف القطع ديال صدر الدجاج، كنضيف فلفل الوان. فقط اكتفيت بنصف يعني كل فلفل، يعني خديت النصف ديالها فقط. كنزيد الجزر، دابا غادي نضيف التوابل. عندي هنايا الملح، زنجبير، سكينجبير، فلفل اسود وقليل من الكركم. غادي نضيف الزيتون وغادي نشحر مزيان هاد الخليط. غادي نحاولوا اننا ما ياخدش الطياب بزاف، بقى الخضر محافظه على الشكل ديالها حيت مازال غادي يدخل الفرن. انا عندي هاد المول هذا دهنته بالزيت والدقيق، رشيته بالدقيق وخليته على جنب. هنايا عندي 3 ديال الحبات ديال البيض. غادي نضيف لهم كأس، يعني كوب من الحليب. الحليب طبعا يكون بارد. نحاول نخلط البيض مع الحليب جيدا. وهنا غادي نضيف الدقيق، مقدار 3 ملاعق مملوءة من الدقيق. غادي نضيف ملعقة كبيرة من صلصة الطماطم، وغادي نخلط جيدا حتى يختفي معنا الكتل ديال الدقيق بهذا الشكل هذا. هنا غادي نضيف خميرة كيميائية من فئة 8 غرام، أي ملعقة صغيرة مملوءة. هنا غادي نضيف الأعشاب المنسمة. عندي زعتر. غادي نضيف جبن، قليل من الجبن المبشور، وقليل من الملح لتصحيح الذوق. يمكنكم تضيفوا اي منسمات بغيتو، يمكنكم تضيفوا بودرة الثوم او بودرة البصل. الخليط اصبح جاهز. دابا غادي نملأ هاد القوالب هادو.
بهذا الشكل. غادي نوزع الحشو في جميع الأماكن بهذا الشكل. طبيعة الحال هاد الحشوة هادي تكون باردة، يعني استعملتها هي الأولى وخليتها يعني حتى بردت، عاد وجدت الخليط ديال البيض والحليب. وهنا اللي عنده القوالب فحال هادو ديال ليكيش يمكن لهم يستعملوا من الأحسن. انا فضلت نعدل في هذا القالب هذا، في هذا المول هذا شاط واحد شويه ديال الخليط زدته في ديك القالب اخر. ودابا غادي نملا هاد غادي نصب هاد الخليط فوق الخضر بهذا الشكل هذا. هاد الكميه هذه يعني جات مضبوطه. اللي كنملئهم كندخلهم للفرن، طبعا يكون سخون من قبل والنار تكون مهيله من الاسفل ومن الفوق. ما كياخدوش بزاف ديال الطياب، فقط 20 دقيقه كيكونوا واجدين. صدقوني كيجيو هائلين في المذاق وساهلين، يعني بدون ما تبقى نعمل العجين ديال ليكيش. هاد العجينه هادي عفوا هاد الخليط هذا كيجي ساهل وكيجي ناجح ولذيذ. وهنا يمكن لكم تستعملوا اي حشوه بغيتو. يمكن لكم تغيروا صدر الدجاج بقطع السمك، او لو يمكن لكم تستعملوا فقط الخضر او علبه التونه. اي حاجه بغيتو يمكن لكم تستعملوها. صافي من بعد ما وزعت الخليط غادي نوضع هاد المول في الصينيه في الصفيحه اللي غادي تدخل الفرن، وغادي ندخلها الفرن. ملي دخلتهم كان هذا هو الشكل من بعد ما وجدوا. كيجيو على هذا الشكل هذا. زينتو باي حاجه، يعني بغيتو تزينوا باي حاجه بغيتو، بالجبن او اي حاجه الزيتون. انا عملت هذا التزيين هذا بسيط فقط. يعني ملي تكونوا غادي تحيدوهم من المول، يعني حاولوا انكم تستعملوا اي سكين باش يسهل عليكم انكم تحيدوا هاد لي كيش هادو. شوفوا معايا من الداخل كيفاش كيجيو خفافين. صدقوني كيجيو هائلين في المذاق، لذاذين بزاف. نتمنى تجربوهم وينالوا اعجابكم. صراحه شي حاجه رائعه وطب وسهله. وكان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. نتمنى انكم دعموني اكثر باللايكات واللي كيشوف القناه. يعني شحال من واحد يعني كيتفرج في القناه وما مشتركش فيها، ضغط على زر الاشتراك. ما عاد خسر والو. وشكرا لكم على الدعم ديالكم المتواصل، والى اللقاء في فيديو اخر.